السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کا ہمارا رقیہ اس قسم کے جادو کے حوالے سے ہے۔ جو جادوگر آگ کے اندر ڈال دیتا ہے یا پانی میں پھینکوا دیتا ہے یا پانی میں ڈلواتا ہے، اس قسم کے جادو کے توڑ کے لیے اللہ کی توفیق سے ہم رقیہ ریکارڈ کر رہے ہیں۔ انشاءاللہ توجہ کے ساتھ، کامل یقین کے ساتھ اگر اس رقیے کو سنا جائے تو اللہ کی توفیق سے وہ سمندروں کی تہ میں کیوں نہ ہو یا آگ کے لاووں کے اندر جادو گاڑ دیا گیا ہو یا دبا دیا کیوں نہ گیا ہو، اللہ کی توفیق سے انشاءاللہ اس بابرکت کلمات کے ذریعے سے، اللہ کے بابرکت کلام کے ذریعے سے اللہ رب العالمین آپ کو نجات عطا فرمائے گا۔ تو کامل یقین کے ساتھ، دل جمی کے ساتھ، توجہ کے ساتھ انشاءاللہ رقیے کو سننا ہے اور اللہ پہ یقین رکھنا ہے کہ اللہ کا کلام سن رہے ہیں۔ اللہ رب العالمین ہمیں مکمل شفا نصیب فرمائے گا انشاءاللہ، اور ساتھ ساتھ دعا بھی کرنی ہے کہ اللہ ہمیں ان شرور سے نجات عطا فرمائے، ان تمام قسم کے شر سے اللہ ہمیں نجات عطا فرمائے۔ بسم اللہ پڑھ کر آنکھیں بند کر لیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا رب لک الحمد کما ينبغی لجلالک وجہک وعظیم سلطانک۔ یا رب لک الحمد کما ينبغی لجلال وجہک وعظیم سلطانک۔ یا رب لک الحمد کما ينبغی لجلال وجہک وعظیم سلطانک۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اعوذ بعزت اللہ وقدرتہ من شر ما تجدون وتحاضرون۔ اعیذکم بعزت اللہ وقدرتہ من شر ما تجدون وتحاضرون۔ اعیذکم بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق۔ اعیذکم بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق۔ اعیذکم بکلمات اللہ التامہ من کل شیطان وہامہ ومن كل عين لامة۔ أعيذكم بكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما خلق وضرأ وبرأ ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها ومن شر ما ضرأ في الأرض ومن شر ما يخرج منها ومن شر فتن الليل والنهار وشر كل طوارق الليل إلا طارقا يترك بخير يا رحمن۔ رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون۔ أعوذ بكلمات الله التامات من غضبه وإقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون۔ أعيذكم بكلمات الله التامات من غضبه وإقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون۔ أعيذكم بكلمات الله التامات من غضبه وإقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون۔ إنا لله وإنا إليه راجعون۔ اللهم أجرني في مصيبتي وأخلف لي خيرا منها۔ اللهم أجرني في مصيبتي وأخلف لي خيرا منها۔ اللهم أجرني في مصيبتي وأخلف لي خيرا منها۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة وقالوا لن تمسنا النار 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 إلا أياما معدودة وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون. وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بلى من كسب سيئة أحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار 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 هم فيها خالدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار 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 وما هم بخارجين من النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب
الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار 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 ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم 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 ولهم عذاب أليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار فما أصبرهم على النار فما أصبرهم على النار فما أصبرهم على النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار أولئك أصحاب النار أولئك أصحاب النار أولئك أصحاب النار أصحاب النار أصحاب النار أصحاب النار أولئك أصحاب النار أولئك أصحاب النار أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفا فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت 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 فيه نار فاحترقت
في نار فاحترقت في نار فاحترقت في نار فاحترقت فيه نار فاحترقت فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا فمن جاءه موعظة من ربه فاتها فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا فأنجيناكم وأغرقنا وإذ فرقنا بكم البحر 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 فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أحل لكم الصيد وأنتم الحرم أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة وحرم عليكم صيد البر ما دمت حرما واتقوا الله الذي إليه تحشرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فانتقمنا منهم فأغرقناهم في اليم بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. فانتقمنا منهم فأغرقناهم في اليم بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. فانتقمنا منهم فأغرقناهم في اليم بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجاوزنا بني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وجاوزنا بني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وجاوزنا بني إسرائيل البحر وجاوزنا بني إسرائيل البحر
وجاوزنا بني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واترك البحر رهوا إنهم جند مغرقون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والبحر المسجور. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مرج البحرين يلتقيان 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 مرج البحرين يلتقيان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كأنهن الياقوت والمرجان كأنهن الياقوت والمرجان كأنهن الياقوت والمرجان كأنهن الياقوت والمرجان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كأمثال اللؤلؤ المكنون كأمثال اللؤلؤ المكنون كأمثال اللؤلؤ المكنون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ ناداه وهو مكذوم. فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكذوم. فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكذوم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والنازعات غرقا والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين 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 اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين
اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. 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 اذهب الباس رب الناس واشف انت شافي لا شفاء الا شفاء، شفاء لا يغادر سقما. أزم باث رب الناس واشف أنت شافي لا شفاء إلا شفاءك، شفاء لا يغادر سقما. أذهب الباس رب الناس واشف أنت شافي لا شفاء إلا شفاء، شفاء لا يغادر سقما. لا بأس طهور إن شاء الله.